السلام عليكم، صباحكم الله بالخير. طفلك أو طفلتك معاها جوال ودايم يزعجونك بالصوت العالي أو تخاف على سمعهم من الصوت العالي، فعندي لك طريقة. لو مهما كان الصوت مرتفع، أنت راح تحدد مستوى الصوت اللي راح يسمعونه، يعني تقدر تتحكم فيه ويكون مستواه قليل أو كبير. كل اللي عليك بس تدخل لي على الإعدادات حقت الآيفون، بعدين انزل تحت لين تحصل الصوت والحس اللمسي، بعدين انزل تحت إلى حدة الصوت، بعدين شغله، خل مستوى الصوت اللي تبغاه مثلا 40% زي كذا. الحين راح شغل المقطع، شوف الصوت قصير وهو مرفوع لآخر شيء. طيب لو روح وقفله زي كذا، شوفوا ركزوا معي، لو وقفله راح يجيكم الصوت مستواه 40%. شوفوا زي كذا يجيكم 40%، وبكذا لو رفع الصوت مهما رفعه خلاص ما راح يتعدى الحد هذا، يعني تقدر تخليه 30، 20، تقدر تخليه 60. فهنا تتحكم بمستوى الصوت اللي راح يسمعه طفلك أو طفلتك، وما راح يزعجك وما راح يأثر على سمعه. إن شاء الله الشرح يعجبكم وانشروه لأصحابكم.